السلام عليكم اخي المواطن، اختي المواطنات. هذاك السيد مول الهراوه اللي ضرب هذاك السيد الشيفور ديال الشاحنه، هو شيفور ديال سميت ديال الشركات ديال النقل، الشركات جابد هراوه وضاربو، حكمت عليه المحكمة 15 سنة ديال الحبس ديال السجن. والسيد اللي تضرب 10 المليون ديال التعويض. ها وسير دير الزرواطه حداك، غادي سايق الطوموبيل ولا وداير الزرواطه حداك، دير الزرواطه وضرب، كاينه السيبه. ها هو ضيع راسو، غادي الشيفور راكبين مع الشركة ديال ديك البنات ديال الشركه، هو شيفور ديال النقل الشركة وراكبين حداه، بغى يبان حداهم، بغى يبان حداهم زعما راه صحيح رجل. فين ما جبتيها دابا؟ ها جبتيها في ديك البنات تبان حداهم، وانت جبتيها غا في راسك وخليتي ولادك في الزناقي يضحكوا عليهم. ها تخدموا عقلكم، بنادم خصو يخدم عقلو قبل لا توقع شي حاجة، قبل لا يديرها. حسب كاينه السيبه تضيع غير راسك. ها نتوما ما عارفين غير ضرب الزرواطه هذيك، دير الموس دير السيف، ها وخرج وبقى تبان وتحيح وتضرب. ها اضرب، هذا شي ضرب عاوتاني 10 سنين، 15 عام، 20 عام ديال السجن، وتصلك حتى 30 عام ديال السجن. فين من تجيب تضيع غير راسك، غتبقى عايش ديما، اخرها هي غادية، اخرها الموت، وانت تضيع حياتك كاملة 20 عام ولا 30 عام ولا 15 عام كاملة في السجن، وتخرج من هادشي للسجن وتخرج، غتخرج حمق مزنزن، فهمتي؟ ما عرفش الدنيا شنو فيها، غتلقى كلشي تبدل، وغتخرج عقلك، غتخرج معقد، والعقل ديالك غتخرج حمق. هادشي الا خرجتي ما تموت تمك. ها ودير الزرواطه، اضرب، بين صحتك، كاين لا صحة لا والو. القانون صحيح، اجي واحد الوقت غتولي ضعيف، ودير الزرواطه هذاك وعيش الملك. والتحيه للشرطة يا عجبه.